قوة. ليش اذا سولفت سالفة حق امك عقب نص ساعة تلقى السالفة عند ابوك، عقب ساعة ونص تلقاها عند خالتك كوثر، عقب يومين تلقاها واصله للبنتاغون؟ شوفوا الامهات كلهم كذي، يعني اي سالفة مشوقة بالنسبة لهم سبق صحفي، يحبون ينشرونه عشان يعم الفرح والسرور بالدول المجاورة. حتى لو تقول لها يما تكفين لا تقولين حق احد، هي تسمعها، يعني بس قولي حق خالتي كوثر وخالتي سندس ومساعد يارتنا ومجاسم بعد اذا عندها يمعه، قولي لهم بس حرصي عليهم لا يقولون حق احد. اذا قلت لها يما انا مو قايل لك لا تقولين حق ابوي، تقول لا لا انا ما اخش عن ابوك شيء، وابوي للحين ما يدري ان امي لابسه باروكه بعرسها مو شعرها. شوفوا الحريم موصل جيد الاخبار، اي اخبار اقتصادية سياسية اسرية اجتماعية باجله نخي اللي يصير كل الاخبار يوصلون، بس عاد نص الاخبار محرفة، يعني نفس التوراة والانجيل، بس المهم انه يوصلونها. يلا يلا.